السلام عليكم البنات، صحة عواشيركم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس، تكونوا بخير. انا ça va الحمد لله. اليوم في هذا الفيديو جيت نشارك معكم مشترياتي الاخيرة للمطبخ تاعي. كما راكم تشوفوا معايا هنا، اول حاجة كنت شريتها هي هاد الكيسان تاع لاتاي كل يوم، يعني الاستعمال اليومي. حبيتهم هكذا يجوا simples. هادو ما كنت خلصتهم 195 الف. حسيتهم شوية غاليين لان هذا الموديل هذا كان عنده شحال من اللي خرج، يعني هادو ما هكا تاع كل يوم كانوا يديروا حتى 150 الف. على بالكم بلي profitيو parce que على بالهم بلي c'est l'occasion، الناس تحب تشري الماعن، يعني في شعبان على بالهم بلي الناس تحب هكا، تحب التغيير، تحب تشري كيما نقولوا حنا، تحب تشري service جديد، سواء تاع لاتاي ولا تاع service à table ولا، donc يزيدوا في les prix. الله غالب، ربي يهديهم. تاني حاجة كنت شريتها انا حقيقة، يعني ما شريتش على جال رمضان ولا، انا شريت حاجة اللي كان واش كان خاصني في المطبخ تاعي. كيما هنا شريت هاد le service هذا، service à table فيه 4 pièces، فيه le bol، فيه التبسي تاع الجواز، فيه des assiettes تاع la salade، وفيه des assiettes هكا تاع الحميس ولا تاع البوراك. شريت زوج من كلش، mais malheureusement ما فيهش les assiettes تاع حلو، donc كاسيتهم بهاد les assiettes هادوما اللي جايين مبرجين، يعني جايين مدورين في ال blanc simple، وهما جايين à fleurs. dommage ما لقيتش des assiettes تاع حلو في ال carré كيما le service. وكاين des services اللي فيهم كلش، يعني فيهم كاع la série حتى les assiettes تاع اللحم الحلو، mais ما يخليكش تدي من كل حاجة زوج زوج ولا ثلاثة ثلاثة، ي obligé عليك تدي le service كامل، يعني le pack هذاك كامل. وانا حبيت ندي غير زوج زوج من كلش parce que عندي يعني الماعن. le service كنت شريتو 23000 la pièce، وهادوك تاع اللحم الحلو شريتهم 13000 la pièce. voilà، هنا كيما راكم تشوفوا كنت شريت تاني les couvertures تاع الكراسة. les couvertures تاع الكراسة كاين deux modèles، كاين الموديل اللي يدير 150 الف وكاين الموديل اللي يدير حتى 300 الف. voilà، اللي يدير 150 الف يجي شغل قصير، يعني يغطي الكرسي، mais ما يجيش بال voile. وهادو تاع 300، وكاين اللي يبيعوهم 280، كيما انا شريتهم في ميسوني 280، mais كي كنت نحوس من قبل كنت نلقاهم 300. voilà، وكاين اللي يحسبوا فيهم حتى 320، donc في ميسوني راهم غير 280. هكذا راني نعطيكم les prix باش تعرفوا، يعني ديما سقسوا قبل ما تشرو. voilà، هاد les couvertures هادوما كيما قلت لكم، هادو اللي يجيو بال voile يغطوا لك الكرسي حتى لتحت، وكاين حتى هكا تاع les fauteuils تاع، شوفوا يعني la matière تاعو جاي anti-tache. انا اللي عندي جايين في الباج، ما يرفدوش كاع الوسخ، malgré que هما يعني جايين anti-tache وغير يعني يتغسلوا يخرجوا كامل، mais la couleur تاعهم بزاف كلير. انا ننصح تجيبوا في هاد la couleur ولا في ال marron، surtout حاجة اللي تكونوا رايحين نديروها يعني في la cuisine، surtout la table de cuisine، يتلبسوا يعني تلبسيها لهم شغل روبا، يعني تحكمي داك الكرسي تجيه كي la robe، تجي حتى لتحت هكا، تحافظوا على الكراسي تاعكم surtout تاع الحطب. هنا كنت شريت هاد طواسيغي هذا تاع نيلون ماشي قماش كيما راكم تشوفوا. La table تاني هذا كنت شريتو 45,000، يعني à tout prix، كاين تاع 25,000، تاع 45، انتي واش حبيتي. تاني على بالنا الطواسيغي وكامل ال prix هنا يتبع la qualité. الا كنتي رحتي شريتي من الرقاق هادوك اللي غير تجبديهم يتقطعوا، هادوك راهم يديروا 25,000. واذا حبيتي يعني حاجة شوية تكون، يعني حاجة شوية تكون صحيحه، هذاك الجلد تاعها يكون شوية خشين، on sait jamais تحطي حاجة سخونة ولا، كاين من 45 حتى ل50، 55، وخير الامور اوسطها، يعني انت دي ديما حاجة مليحة هكذا باش تشد لك. voilà، même le motif يعني يلعب دور في السعر اكيد. هلا كنت شريت تاني le pinceau، même ال pinceau كان خاصني في الدار. كيما قلت لكم انا تبعت الحاجة اللي كانت خاصتني شريتها، ما حبيتش يعني نكلف روحي ونشري زيادة ونزيد عليها، الواحد يعني يعرف وين يدير دراهمو quand même. شريت تاني هاد الغلافات هادوما تاع الثلاجة، جايين jetables، mais ça va، يعني ماهمش غاليين، يديروا كيما نقولوا 30,000. انا شريت الحجم الصغير، فريجيدير تاعي شوية صغير، يعني هادوما ولا غير ينقصوا علينا، ما يخلوش الفريجيدير تاعنا توسخ هكذا بسرعة، يعني pratique بزاف هاد الغلافات هادوما تاع الثلاجة. وكاين كيما قلت لكم الحجم الكبير، يعني اللي تكون عندها فريجيدير كبيرة اكيد راح تلقى le choix تاعها. نوري لكم تاني واحد القوالب راهم دايرين حاله بزاف هايلين. voilà، كيما راكم تشوفوا فيهم يديروا 4 ب25,000، وفيهم يعني des motifs، كل قالب عنده ال motif خاص به. ديروا فيهم ال flan. كي طيبوا ال flan هكذايا ديرهم فيهم ال flan، بعد ما يبردوا تروحوا تقلبوهم هكا في l'assiette. يعني صدقوني يجي واحد ال dressage بزاف شباب، تولوا تحسوا راكم تاكلوا flan مكمل قرايتو، بزاف هايل. surtout كي تدريسيوه هكذا مع شوية تاع الفواكه ولا، يجي بزاف هايل ويجي يعني présentable كي تقدمي هكا للضيوف في الليل. surtout يعني رمضان والصيام نحبوا هكا ناكلوا حاجة باردة، يعني flan بارد، يعني بزاف شابين. voilà هنا كنت شريت ثاني هاد السلة تاع الماعن، شريتها 80,000. كنت حابة نبدل السلة اللي عندي في الدار، ايا جبت هذه كي لقيتها c'est l'occasion. نقول لكم انا خرجت كنت دايرتها يعني في الحساب، شريت غير هذه يعني en plastique تاع 80,000. ترفد لي يعني تساعدني انا، c'est juste يقطروا لي غير فيها الماعن، من بعد نشفهم ونديرهم في البلاكار، نخلي غير هكا زوج كيسان ولا زوج مغارف هكذا يعني اتير نحطهم فيها. انا الماعن ما نحبش نخليهم هكا يبقاو في السلة، انا c'est juste غير يقطروا نحيهم نشفهم ونروح نحطهم يعني مباشرة في البلاكار تاعي تاع الماعن. كاين يعني كاين تاني تاع l'inox يجو تاني هايلين، يعني والله غير راهو كل خير برا كما يقولوا يماك وباباك اللي ما تلقايهمش برا. الشهر الفضيل راهو على الابواب، ان شاء الله يا ربي نكونوا من صيامه ومن قيامه. اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. كثروا يعني من الدعاء في هذه الايام الاخيرة من شعبان، ان شاء الله ربي يتقبل منا ومنكم الدعاء يا رب وصالح الاعمال يا ربي يا كريم. اخر حاجة جيت نشاركها معكم هي هاد les tapis de cuisine. هادو ما راهم هنايا 3 pièces، عندي هنا 2 pièces يجو قصار و une pièce تجي طويلة، راكم شايفينهم يعني même السعر تاعهم في المعقول يديروا 150,000 les 3. et voilà، وهنا رانا لحقنا la fin تاع la vidéo. ان شاء الله تكون نالت اعجابكم، ان شاء الله تكون خفيفة عليكم. ما تنساوش ديروا لي j'aime واشتراك للقناة اللي مازال ما اشتركت. نقول لك واش راكي تسناي، اشتركي معنا وانضمي للعائلة تاعنا، خلوا العائلة تاعنا تكبر ان شاء الله. نلتقاو في فيديوهات قادمة إن شاء الله، فيديوهات جديدة ومحفزة نعطيكم فيها أفكار وصفات، أي حاجة راكم حابين نجربوها مع بعض. ما عليكم غير تخليوا لي لتحت في التعليقات، وأنا أكيد راح نلبي لكم الرغبة تاعكم. إلى اللقاء.